تقولوا لي بعدكم بالبيت. البارحة اشوف البيجات كلها ناشرتني، ولكم الجو يموت، قوموا تمشوا. والله لو ما جاية بالسيارة اروح مشي للبيت. الجو يخبل يخبل. شنو الاخبار، الامور يا جماعه؟ خلي اقول لكم شغله. البارحة كتبت قصيده، شو احكي لكم؟ شنو الموضوع؟ يموت الموضوع. بالله خلي احكي لكم الموضوع، اشوف يعني راح تتحمسون. الموضوع هو علاقة حب بين ولد وبنية، وأهلها ما انطوها، بس وظفتها بطريقة فد دافية. يعني راح خطبها وأهلها ما قبلوا، وعرفتوا هاي هي صح مستهلكة، بس تظل موجودة. هذا واقع اجتماعي موجود، يعني قصة اجتماعية أو مشكلة اجتماعية أزلية مو انحلت حتى واحد يعوفها، فتظل نكتب عليها مدى الحياة حتى أجيالنا والورانا والورانا. فشنو رأيكم بالموضوع؟ تحمستوا؟